سلام سلام كبرات تخاتلت مدباتنا كم ياللهم تسقات عناهم نحنا متشم انترفونا فوتكم تبغى لنا أبيوتكم تعنا أبصرحكم كعوتنا تمننا نابزن لهم زدنا لكم مدى بزعباتي سنتوا وتوماس يمانة أب حد شو أب مهرمتي فقراء اللون نقولن سيتي تأفم بالن زبل استزاروا مو بزحدك أنستيو تقاومن مسجلس عدما توماس بغتام أول كاوجاتو زصحفو يغريتا زدست حستوينا عزنا لكم تسينا زلنا قدم جمارنا جن مورالكم أبكتال نسرحنا حجاز سلزخنة حدراكم بشير لايك كومنت تعجبنا أن زخاخرنا بقتا نمدبنا خنبل زخنة تقول كسب حدا ودزتن كفا أبي وتام كم زوا أبوي كمان تنكيف النزي فلت أنا تزتن كفني دقيم خمان كريو أي كإلني زبلا تحساس باللون كم زنات كخاء فرح زلون اللوا كم زتن كفتا بيلوازق أطلا ويا تهرارمو مرة أجرسيب زخنن زمسلنا اللوا مبزحتنا والد جن زخلات حساسبان مع سيت أث بتقدميتي مهرمتي تتأثم زخنا نجرسي كي تعم كايومش مغرتو أي تفلطوني خام أم مهرمت حجي فغر اللوم سبعين سبيتو تفي بلامو دحركي هاسيم بفلاي يهرمامو شعوب دحريو بفلاين دحر نايب حق زفكرا خوينو كالتفي تعاس شعو نايمكبت أرز قبرو نجرات اللو وي نايغريت أرز قبرو نجرات اللو بفلاي كا اتودي كمزوم يغريتا كالتفوم زحاتو سبات انت دا خوينو تعاسو اندحرار إيوا موريا كمز فقر زريا زولو خوينو زسمعام حاد خابتوم أقلالت أنا يفقريو كابسب نابسب دا يفلالي خون مبر حانتو قال بزنكن قلتن تنحنا أول الجيرنا نابنتن ديسيبلين زلون أول الترا جيرنا دا كنقلتو تنحنا مبر قال نختار ما زي كونس نابكالو بوتان الزخيد نايسيتان دفيد تدفع كايا حد اوان حجتي مقناحة كوني قال لكو نودي تقنحو يبزح بقزا كابتو ودي زقنحون العلي قال تقنحو يبزح قال زخونا جيغا أبز قبر كالو اوان اندحر دا قزا سألميتاتو لك أخم لتش زخدت قزا سألماتيات خون قال كتكورن كلا اتقزا مغابريز مسل اتجازا مرايز اصلاكا عقلخات صبكا اتاناي موداتا نجر ايغو حيلاتكا ولا سقن تبلكا تنكف كتبلكان كتعرقا خدلن بقا مايخات خون ابزخونه ساعات سلازي قالوكو كتغانا حمعاتيا كتهرمكا سلازي تخل غيرات جن حكا اغانانحا ناتا يخف ودغن بزربا كستخاخلوم زيك على نجرات سبيشال خا سمعيتا مقطصار كابوالد نحنا نحمق سلازي حمقنا أما هرمت ديو جلجلا نوعلو أزي حد جزي أودات نتقمل الجيجا اللو جيجا خاخذ شفن انت دليخا نتاقوال أو تبلا دفن تبلا وي تهارما جلجلا مو اتجيجا خاي شفن أزي كخون كلو بتخك الجيجايو أنا جن كم توماس مالتيو سبيتي بفلايكا أبزي ولدنا اللوان نتاتمت زلا سبيتي أبتي زي ولدنا اللوان أبتناي مجمريا فقري زلخالو أبت غرت تتحزلو زلخا جزيه كم زمش ألكا جيجاتات كتبزحن كلا كاسيلكا بمزرراب حريكا بمزرراب حليفكا خا نشتيت أفمبال أنت تخيدوس تساقم يبولون بهالايه إذا كل زربا حاونا سنتواو توماس يمانة مسبوزحا سنتواويان أبز قبرو وزنبور شو استزاربو كخونن كلو نس مع دهلاك تركبن دك أنستيخام بزي أما هرمتي فغرلون نقالن سيتي تفمبالن زبل زربات قطعين أب محبراو ميدا وطين نزناي توماس حساب زلون تقاومو كقلصا ترائين دحرز كل زرباقن سنتواو توماس يمانة حسابكا كلو قنعي خون مالتاي كونن بفلايكا أم ميديا يغريتا نزاقوال تفمبال تساقم كم زي بلو استزارب كوام فتصيما نميديا تبقى عين براتن اتاقي جاي سلسترداتن نجن دقيمة يغريتام كساب صبو جيرة زستغاخلا بمبال حسابو جيجا 5 نبرن كم ستعسن يغريتا بمبال قليصو اسك بزعبا دك انستيونا قلخن بلكم كم حبرة السب كبرتاتون زحلو والو بهلو اللوا بفلاي ايرتراوين دك انستيو بحفش شازم حدرالون جزي زتقلبو مثلا زحلوالو بحقي زرغغ مسرح اندابا نيروان نساتن ون عزوز تراي تصاوتان اجامن زبركتا نقحا سلزنبرام
ዓይንኽን ትደፈን ዝብለን ኣይነበረን ዕድመ ደፊአን ደረጃ ኣዴታት ምስ በጽሓ ኣዝየን ዝኽበራን ኣብ ባይቶ ተሰማዕነት ዝነበረንን ዓዲ ሽግር እንተጋጠማ ብውሕሉል ኣገባብ ዘማኽራ ኣካል ሕብረተሰብ እምበር ተሸቑሪረን ብድሕሪት ዝሳቐያ እንስሳታት ኣይነበራን እምበሺ ክብረትናን ክብርታትናን ኣብ ዝባነን ተሰኪመን ብወለዶ ሰንሰለት ኣብ ዘለናዮ ዘመን ዘብጽሓ ሓያላት ፖለቲከኛታት እየን እዘን ኣዴታት መናእሰይን ከለዋ ዕድሜን ዝፈቐደለን ናጽነት ዝነበረን ሓላፍነተን ብግቡእ ዝዋጽኣ በላሕትን ድሙቓትን ነይረን ምስ ሰናዱአን ዝጻወታሉን ዝቀናጀዋሉን ምስ መዛኑአን ጓይላ ዝሓድራሉ መደብ ተሰሪዑ ብታሕጓስ ከይተሰኮናየን ዝዓብያ ኣዋልድ እንተተቖኒነን ልኻይ እንተተበጻጺሐን ገዓት ብጠስሚ ንመጋየፂ ዝኸውን ባጀት ዝስልዓለን ሓለፋ ነይርወን ሜድያ ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ትሕቲ ቁፅፅረን ስለ ዝነበረም ኣዋልድ ከይሪኣናን ከይሰምዓናን ተባሂሉ ጠላዕ ሰብኣይ ተጠንቂቑ እዩ ዝኸይድ ንሳተን ዝፈልጦ ኣበር እንተሃልዩ ካብቲ ዓዲ ተወቂፁ እዩ ዝወፅእ ሓበሬታ ክለዋወጣ ዝውዕላ ሓንቲ ጉዳይ ዓደን ዘይተምልጠን ሰጥለበጥ ኣቢለን ዘመሓድራ ንኣልጀዚራ ዘውፅኣ ማዕከን ዜና ብምንባረን ርእሰ ምትእምማን ንምሕዳር ዓብ እጃም ነይርዎ እዩ እዚ ክኸውን እንከሎ ጎዳእ ልምዲ ኣይነበረን ማለት ኣይኮነን ክሽቦን ትሕቲ ዕድመ መርዓን ናይ ባዕሉ ጉድኣት ነይርዎ ሓሓሊፉ እውን ኣጓቡዝ ዝምነይዋ ጎርዞ ምስ ተኸልኡ ይዝርፍዋ እሞ ብሽማግለታት ዕርቂ ይፍጸም ነይሩ እዩ እምበኣር ከስ ብብረታዊ ቃልሲ ግዜ ደቂ ኣንስትዮ ዕዉታት ኮይነን ዝወጻም ካብ ሕብረተሰብ ዝተዋሃበን ክብርታት ጸኒሕዎን እምበር ካብ ሩባ መሊአን ወይ ድማ ብሕልመን ተበሲረን ኣይኮናን ሰረት እዩ ርግጽ እዩ ድርብ ቃልሲ ክበሃል እታ ብቤተ መቕደስ ትምሰል ዝነበረት ሰበይቲ ቁንጣ ጌራ ዱር ክትውዕል ዘይወሓጠልካ ጉዳይ ይህሉ እዩ ብተወሳኺ ጎዳእ ልምዲ ንኽተርፍ ተወሳኺ ቃልሲ ተጸቢዎን እዩ ኮነ ድማ ተቓሊሰን ብጎዳእ ልምዲ ዝሳቐያ ኣሓተን ናፃ ኣውፅየን መቸም ሕጂ ዝበፅሓሉ ናይ ዕቤት ደረጃ ምንጋር ንቐባሪኡ ምርዳእ ዝኸውን ጉዳየን ካብ ሃገር ሓሊፉ ዓለም ለኸ መድረኽ በፂሕሎ ኣብ ዓለም ቁንጣሮ ደቂ ኣንስትዮ ብሕጊ ሚሊታር ተሃኒፀን ክወጻም ካብ ዝተገብረለን ኤርትራ ትርከበን ከም ቻይና ሽወደን ሰሜን ኮርያ እስራኤል ዝኣመሰላ ሃገራት እየን ኤርትራውያን ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ሃገረን ዘይኣተዋሉ ናይ ስራሕ መደብ የለን ካብ ዲፕሎማሰኛታት ጀሚርካ ሓለፍቲ ኾማት ካብ መጓዓዝያ ጀሚርካ ስጋብ ኪላ ሕርሻታት ካብ ስራሕቲ ጽርግያታት ጀሚርካ ስጋብ ፓይሎታትና ሓይሊ ባሕሪ ንሳተን ዘየለዋሉ ዓውዲ እንታይ ኣሎ ኣብ ትካላት መንግስቲ ሕክምና ቱሪዝም ትምህርቲ ማሕበራዊ ዕዮ ዝኣመሰለ ሚኒስትርታት ርእስየን ኣብ ሚኒስትሪ ፍትሒ ሕጊ የርቅቓን የመሓይሻን ዘየድሊ የትርፋን ንደቂ ኣንስትዮ ጤሳ ዝኸልእ ክሽቦን ትሕቲ ዕድመ መርዓን ብሕጊ ተሪፉ እዩ ምዝራፉን ገበን እዩ እምበኣር ከስ ክቡራት ተኸታተልቲ መደባትና ብዘቕርብናልኩም መደብ ዓጊብኩምን ተዘናጊዕኹምን ክትኮኑ እናተተስፈና እትደልይዎ መደብ ኣብ ኮመንት ክትጽሕፉልና እናተላበና ኣብ ዝቕጽል ብኻልእ መሃርና ዘናግዕን መደብ ክሳብ ንመጸኩም ሰሰናዩ ንኹልና